السلام عليكم ورحمة الله. إذا كما تشوفوا هذه التصويرة هذه تاع مغربي هبط علام الجزائر بعد الفوز البارح الجزائر على بوركينا فاسو 1-0. راحوا المراركة طارت لهم كيف قالوا بلي هما يتكلفوا الوالا، راحوا هبطوا علم الجزائر، راحوا بعثوا شاب عمره 20 سنة هبط علم الجزائر بالعاني. استفزاز واضح من المغرب على الجزائر، واستفزاز ما بعده استفزاز. وهذه تصوير عطوها ثاني، وهذا الفيديو كاين فيديو عطوه لأنستينا ثاني باه يشوف، بلي يشوف راهو شا يديروا اللي راك تدافع عليهم. استفزاز واضح من المخازنية اللقطاء وأتباعهم اللي مشي مربين والتافهين. الله، السلام عليكم.